بسم الله الرحمن الرحيم. مع فيديو جديد هنتكلم فيه النهاردة عن الشخير وأسبابه وعلاجه بطريقة طبيعية وسهلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشخير هو مشكلة بتتعب ناس كتير مننا عند النوم، وبتسبب الإرهاق وإننا ما ننامش كويس. ومش بس المشكلة بتكون مع الشخص اللي بيشخر، لا كمان ده بتكون مع الأشخاص اللي موجودين معاه في البيت أو في الغرفة. عاوزين في الأول نعرف إيه هي أسباب الشخير علشان نعرف نحلها. أول حاجة انسداد الأنف وإحنا نايمين. أنت لما بتنام بيحصل عندك انسداد في المناخير، فبيسبب انقطاع في النفس لثواني، وفي أوقات بيبدأ الأنف يتقفل فتبدأ إن أنت تتنفس من الفم. تاني حاجة الناس اللي عندهم انحراف في الحاجز الأنفي أو اللي بيسموه بانحراف الوتيرة. كمان اللي عندهم تضخم في الأنسجة اللي في الأنف واللي بنسميه اللحمية، وأول ما يحصل لها تضخم بيبدأ يضيق مجرى التنفس فيحصل الشخير. كمان قلة النوم بتعتبر من الأسباب المهمة اللي بتسبب الشخير. يعني احنا قبل كده سمعت عن ناس يقول لك والله أنا ما نمتش كويس فعشان كده بشخر، وفعلا دي حاجة بتحصل. زيادة الوزن برضو بتسبب الشخير. يعني دايما هتلاقي ان نسبة الناس اللي بيشخروا وزنهم زايد اكتر من الناس اللي بتشخر ووزنها مش زايد. وده بيحصل نتيجة نتيجة ان بيبدأ يحصل في زيادة دهون حوالين الرقبة، وبتبدأ ان هي تقفل مجرى التنفس ان كان في المنطقة دي. كمان نسبة الرجالة بتبقى أكتر من نسبة السيدات في موضوع الشخير، وده نظرا لوجود هرمون التستوستيرون عند الرجال، وده اللي بيسبب أو بيساعد على زيادة نسبة الشخير. الأشخاص اللي بيتصابوا بنزلات برد بتبدأ بنقول إن مناخيره قفلت أو أنفه قفل، فيبدأ إن هو يشخر يتنفس من بقه. كمان مرضى ضيق التنفس اللي بياخدوا بخاخات بيبقى عندهم أصلا عملية ضيق في مجرى التنفس فيبدأ يشخر. في الناس اللي بتاخد أدوية مهدئة ودي بتزود برضو الشخير. كمان وآخر حاجة المدخنين، كمان التدخين بيزود الشخير. يبقى كده عرفنا أسباب الشخير. عرفنا أسباب الشخير إن كان من تدخين، إن كان من سمنة وزيادة وزن، إن كان انحراف وتيرة، إن كان اللحمية، أو إن كان اللي هو الأدوية المهدئة. تعالى كده نعرف إيه المشاكل اللي ممكن يسببها الشخير. يعني الشخير ممكن كمان يسبب مشاكل غير الإزعاج وقلة النوم. بنقول له إن الناس اللي بتشخر كتير وهم نايمين منهم كتير بيقوم تعبان ونعسان، وده بسبب ان ممكن يحصل له زي ما قلنا في الاول انقطاع في التنفس لثواني، وده بيسبب تراكم ثاني اكسيد الكربون في جسمه، وممكن يسبب له مشاكل النعاس والارهاق والتعب. ولو هو بيسوق ممكن ينام وهو بيسوق، وحتى في حياته اليومية بتسبب له مشاكل. يعني تلاقيه مش قادر لا يشتغل ولا مركز وعنده صداع طول اليوم. كمان لو الحالة متكررة لازم تتعالج. يعني مش أي حد بيشخر ويفرح يقول لك والله أنا بشخر وشخيري عالي ومش عارف بالعكس، لازم تعالجها لأن هي هيبقى ليها مشاكل على القلب كمان. يبقى مشاكل غير الصداع ووجع الدماغ اللي انت عامله للبيت كله، لا ده في مشاكل التنفس والصداع اللي بيحصل لك، وكمان ان هو ممكن يعمل لك مشاكل على القلب. يلا بينا دلوقتي نعرف ازاي نعالجها العلاج الطبيعي غير العلاج بتاع الأطباء، اللي لو عجزنا في العلاج الطبيعي يبقى لازم نتوجه للدكتور. أول حاجة نعمل رياضة. كل يوم
لازم رياضة لأنها بتساعد في علاج الشخير، غير طبعا ما بتساعد في حاجات كتير. لازم إننا ننزل الوزن، لأن نزول الوزن بيقلل الأنسجة الدهنية اللي موجودة ورا الحلق، يعني يقلل الأنسجة الدهنية اللي موجودة في المنطقة دي، فيبدأ مجرى التنفس يوسع ويبدأ إن احنا نتنفس بسهولة. وطبعا عملنا فيديوهات عن التخسيس ممكن تراجعها، وكمان ماشيين في نظام الكيتو دايت بالجداول الأسبوعية، ما تنساش احنا هننزل جدول إن شاء الله الأسبوع. لازم ولابد يحصل توقف عن التدخين، والكلام ده للمدخنين. صدقني اما هتتوقف عن التدخين هتحس ان جسمك كله بيتنفس اكسجين، هتلاقي الاجهزة في جسمك بتشتغل صح. فمن فضلك فكر ولو دقيقة واحدة وشوف كل فيديوهاتنا اللي قبل كده بنتكلم عن مشاكل التدخين قد ايه. وضعية النوم مشكلة برضه بتسبب اللي هو انسداد مجرى التنفس. وضعية النوم دي الافضل ان احنا ما ننامش على ظهرنا، لان الوضعية دي بتخلي ان اللسان بتاعك ينزل في اتجاه الحلق، وبكده هيبدأ يضيق مجرى التنفس، فيحصل عملية الشخير. طيب ايه هي افضل وضعية للنوم؟ افضل وضعية للنوم ان انت تنام على جنبك اليمين، لانك كده بتريح القلب، بتريح الجهاز التنفسي، وبتفتح مجرى التنفس. وسبحان الله دي افضل طريقة ان انت تنام على الجنب اليمين. هترفع راسك على المخدة عالية شوية، دي كمان حاجة لازم نعرفها. بلاش الناس اللي هي بتنام على المخدات الواطية او اللي بتنام بدون مخدة ويقول لك انا بشخر. لا، ارفع راسك على مخدة عالية شوية، مش عالية قوي علشان برضو الرقبة بتاعتك هتبدأ تحس ان الموضوع بتاع التنفس اسهل، ومش هتلاقي فيه شخير. في كمان لزقات بتتلزق في الصيدليات، بتتحط هنا على الأنف، هنا بتغسل الأنف كويس وتبدأ ان انت تلزقها قبل النوم. دي بتوسع لك مجرى التنفس وتبدأ ان انت تتنفس بسهولة وما يحصلش شخير. كمان النوم لازم نظبطه. يعني ايه لازم نظبط النوم؟ يعني خد كفايتك من النوم. ما ينفعش ان انت تفضل سهران للساعة 4 وتصحى الشغل الساعة 8 او الساعة 9 وترجع تقول والله ده انا بشخر. ما هو انت لازم تشخر من الارهاق، يبقى قلة النوم كمان هتسبب ارهاق، فلازم ان انت تشيل الارهاق ده عشان ما يحصلش عملية الشخير. اخر حاجة نحلها هي مشكلة الجيوب الانفية. مشكلة الجيوب الأنفية دي برضو بتسبب الشخير غير المشاكل التانية بتاعتها. طيب أحلها إزاي؟ هشرب كمية كبيرة من السوائل، وخصوصا السوائل السخنة واللي فيها زيوت طيارة اللي انت بتعرف تشمها، زي اليانسون والنعناع والحاجات اللي زي كده، والكامومايل والبابونج. الأشياء دي كلها اشربها كتير. نبدأ نرطب التجويف بتاع الجيوب الأنفية. طب ده ارتبه ازاي؟ اجيب وعاء، حلة او اي حاجة، ابدأ احط فيها مية، اخليها تغلي، ابدأ اجيب فوطة احطها على راسي واحط المية كده، وابدأ ان انا استنشق المية الدافية الرطبة دي، فهيبدأ يحصل ترطيب في تجويف الجيوب الانفية. ابدأ اعمل كمادات دافية حوالين الانف والخدين والعيون علشان اشيل الصداع، وابدأ افتح الأنف. بننصح كمان بغسل المناخير أو الأنف بمية وملح، بتتغسل بيها من 3 إلى 5 مرات. وبكده هتلاقي الطرق دي سهلة وطبيعية وبدون استخدام أي أدوية. لغاية دلوقتي أنت ما استخدمتش أي أدوية، كلها حاجات نصايح وكلها حاجات طبيعية، مية وملح، لا مية بتستنشقها، الكلام ده كله. هتبص تلاقي المشكلة عندك اتحلت ولو بنسبة 90%. في ناس تقول لا أنا المشكلة عندي ما اتحلتش لسه. لازم تروح لدكتور الأنف والأذن والحنجرة بتاعتك، وعلشان ممكن يكون المشكلة محتاجة تدخل جراحي زي اللحمية أو انحراف الوتيرة زي ما قلنا قبل كده. بنكرر، مشكلة الشخير تبان سهلة جدا، لكن ممكن تسبب مشاكل كبيرة على المدى الطويل، زي ما قلنا مشاكلها على القلب وعلى التنفس.
أتمنى لكم كل صحة، ياريت تدعمونا بالسبسكرايب واللايك، وشكرا ليكم وسلام عليكم.